أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. ما شاء الله. الله الله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. الله ما شاء الله سبحان الله. وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. ما شاء الله سبحان الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله يا قاري. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت الله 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 الله. إذ نادى وهو مكظوم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. سبحان الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ بارك الله.
وما هو إلا ذكر للعالمين فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. الله ما شاء الله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون للعالمين. الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله يا شيخ. آمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. سبحان الله. ما شاء الله قريب ما شاء الله. اللهم زد فزد. وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. سبحان الله. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. أحسنت. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله قاري ما شاء الله. لإيلاف قريش. الله. إيلافهم رحلة الشتاء
माशाअल्लाह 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 الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم माशाअल्लाह माशाअल्लाह जबरदस्त कारी साहब बारक अल्लाह।